السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هنكمل كورس الاتشفاك من برنامج ميمب. معاكم محمد انديل. هنحسب حاجة اسمها الاكسترنال ستاتيك بريشر في محاضرة النهاردة. بس قبل ما نخش في المحاضرة، يا ريت تشجعونا سبسكرايب، شير، لايك، فعلوا الجرس عشان يوصلكم إشعار بكل محاضرة بتنزل على القناة. نخش بقى في المحاضرة بتاعتنا، حساب الاكسترنال ستاتيك بريشر. ايه الفايدة من حساب الاكسترنال ستاتيك بريشر؟ احنا عارفين لما بنيجي نعمل سيلكشن بنعمل سيلكشن عند اكسترنال ستاتيك بريشر معين. طيب الاكسترنال ستاتيك بريشر عشان تحسبه لازم يكون الضغط مرسوم قدامك. طيب انا لسه اصلا بعمل سيلكشن عشان ارسم الضغط. تمام. طيب انا ودنك منين يا جحا؟ انا ابدا منين يعني؟ فعشان تبدا بتفرض external static pressure معين، بتمشي عليه وبعد كده بتعمل تشيك على الاكسترنال static pressure ده. تمام. بتختار اي external static pressure، يعني بتختار 16/100 18/100 في الحدود دي. وبعد ما تخلص تصميم خالص بتيجي تحسب الاكسترنال ستاتيك بريشر اللي عندك. لقيته اقل من 16/100 اللي انت مختارها، او 18/100 لو كنت مختار 18/100، خلاص كان بها. يبقى كده المكنة بتاعتك هتحقق قيمة السي اف ام المطلوبة داخل الحيز. طيب لو ما حققتش، يعني لقيت الاكسترنال ستاتيك بريشر بعد ما انت صممت اعلى من القيمة اللي انت كنت فارضها، دي هتلاقيها في بعض الحيز او بعض المكن اللي انت مصمم عليه. هتلاقيها مثلا ايه؟ المسار بتاع الضغط فيه يعني فيتنج كتير، في يعني في لوسز كتير، فهتلاقي الاكسترنال ستاتيك بريشر عندك زايد في المسار ده. هتلاقيها في بعض المكن، مش في كله يعني. تمام. طب انا لقيت الاكسترنال ستاتيك بريشر اعلى من القيمه اللي انا فارضها. لا، اقول لك هنا بقى هترجع مين؟ تعمل سيلكشن من جديد على القيمة اللي انت رسمت، اللي انت طلعتها من التصميم بتاعك. مثلا لقيت انت مطلع مثلا external static pressure ب2/10، هتخش عند 2/10 تعمل سيلكشن من جديد عشان تحقق قيمة السي اف ام المطلوبة داخل الحيز. لأن لو external static pressure الحقيقي اللي انت الناتجة من التصميم بتاعك أعلى من external static pressure اللي انت كنت عامل عنده selection، هتلاقي قيمة CFM مش محققة عندك القيمة المطلوبة للحيز. تمام. فترجع تصمم تعمل selection من جديد. تمام. عشان نحسب بقى external static pressure لازم نعرف اللوسز الموجودة في المسار الهواء بتاعي ناتجة عن ايه. اول حاجه اللوسز دي بتنتج عن الفيتنج بانواعها، اكواع، حرف تي، ايا كان، تيك اوف. تمام. تاني نوع اللي هو اللينس اوف داكت، اللي هو الفريكشن الناتج من الهواء، سريان الهواء جوه الدكت. تالت نوع الهوك اب، اللي هي الاكسسوارز الموجوده على الدكت بتاعي زي الفوليوم دمبر. تمام. او اي اكسسوارز موجودة على الضغط. رابع نوع اللي هو الاير اوتلت، بينتج عنه لوسز، وهنشوف دلوقتي بنجيبها ازاي. مخارج الهواء بيبقى فيها لوس. تمام. يبقى انا عندي كده 4 لوسز: فيتنج، فريكشن، فوليوم دامبر، اير اوتلت. عايزين بقى نجيب اللوسز بتاعت كل نوع من الانواع الاربعة السابقة دول. هنجيب الاول حاجة اللوسز بتاعت اللينس اوف داكت. تمام. عشان نجيب اللوسز بتاعت اللينس اوف داكت بنشتغل على القانون اللي قدامنا ده، الفريكشن اوف لينس اوف داكت بيساوي لينس في 3.28 في 0.08 على 100. طيب دي احنا عايزين نفسر القانون اللي قدامنا ده.
عندنا اللينس ده اللي هو ال دي بتاعت أطول مسار عندي، أطول مسار اللي هو أبعد مخرج هواء عن المكنة. تمام، أبعد مسار الهواء بيمشيه في الضغط لحد ما يخرج من آخر مخرج هواء. تمام، دي أبعد مسار. ليه أبعد مسار؟ لأن أبعد مسار هو اللي فيه لوسز أكتر. تمام، الهواء بيفضل يعاني فيه لحد ما يخرج، ده في أبعد مسار. تمام، 3.28 ديت اللي هي التحويل من متر لفيت. احنا عارفين ان احنا شغلنا على الكاد بالمتر، فعايزين نحول لفيت. تمام، بنحول لفيت ليه؟ هنعرف دلوقتي. احنا عارفين ان احنا مصممين على مصممين في الدكت سايزنج على هيد لوزز 8/100. 8/100 ايه؟ انش ووتر كولومون لكل 100 فيت. تمام، عدد 8/100 وده لكل 100 فيت اللي موجودة تحت دي. تمام، ده القانون بتاعنا. بنحسب بقى الفريكشن لوسز الناتجة من احتكاك الهواء داخل الضغط من القانون ده. تعالى اما نشوف أبعد مسار عندي ونعوض في القانون ده ونطلع الفريكشن لوسز، وكده احنا يبقى طلعنا أول لوسز موجودة داخل الضغط. أبعد مسار عندي بعمل بولو لاين وبرسم من بق المكنة لحد أبعد مخرج هواء. تمام، وأقوم جاي متك على البولو لاين ده، اختاره وأقول له LI انتر، يطلع لي ليست قايمة بخصائص البولو لاين ده، منهم طول البولو لاين اللينس بتاعه بيقول لي 8.8. هقول له حلو، تمام، 8.8. نخش على الحاسبة، هقول له 8.8 في 3.28 في 0.08، وأقول له يساوي على 100، وأقول له يساوي. بيقول لي اللي هو الفراكشن لوسز الموجودة من أبعد مسار ده ب23/1000. هقول له شكرا، واجي هنا أسجل له 23/1000 عشان منساهاش على جنب كده. تمام، تاني لوسز عندي من الهوك اب اللي هو الفوليوم دمبر الموجود عندي على المسار. هو في الحقيقة ان ابعد مسار ده هو اصعب مسار الهواء بيمشي فيه، وطبعا الهواء بياخد المسار اللي هو الاقرب او الاسهل له. فممكن يعني المفروض الفوليوم نمبر ده يتحط على المخرج الأولاني أو المخرج التاني. تمام، ونسيب المخرج الأخير لأنه هو أصعب مسار للهواء. يوم ما الهواء يفكر إن هو يخرج بكمية أكبر، هيخرج من المخرج الأولاني ده أو المخرج التاني، أما مش هيسيب الأسهل اللي هو ده وده ويروح يطلع كمية كبيرة من المخرج الأخير ده. تمام، احيانا بقى ما بنحطش الفوليوم نمبر ده على المخرج الاخير، واحيانا في ناس بتحطه. تمام، احنا نعتبر ان هو موجود فهنحسب له اللوسز بتاعته. تمام، عشان تحسب اللوسز بتاعه الفوليوم نمبر بيلزمك السرعه الهواء جوه الفوليوم نمبر دي بكام. طيب وانا اجيب السرعه منين؟ هقول لك انت عندك كيو واريا من قانون الاستمراريه، تقدر تجيب السرعة بتاعتك. الكيو بتساوي ال A في ال B،
يعني أنا عندي كيو 360 أقسمها على الاريا يديني السرعة. تمام. احنا عندنا المساحة بالبوصة، يعني 14 في 6 بوصة مربعة. عايزين نحولها بالفيت، لأن أنا عندي الكيو بالفيت تكعيب على الدقيقة. تمام. نخش على برنامج التحويل، نقول له إنني مساحة شغال على مساحة، وعايز أحول من بوصة مربعة لفيت مربع. تمام. أنا عندي الستة في 14، 6 في 14 ب84. ب84. هقول له 84 بوصة مربعة ب58 في التربيع. أخش على الآلة الحاسبة وأقول له 360 على 58 وأقول له يساوي. هيقول لي إن السرعة عندك ب620. هاجي هنا على العلاقة بتاعة اللوسز والسرعة للفوليوم دمبر. عندي علاقة بتربط اللوسز بالسرعة داخل الفوليوم دمبر. تمام. في الكتالوج بتاع الفوليوم دمبر، بخش في الكتالوج بشتغل على العلاقة دي. أنا عندي قيمة السرعة داخل الفوليوم دمبر ب620. اجي عند 620. تمام. ومن خلال يعني انا عندي 600 800، ما عنديش ال20. احاول يعني ايه اعرف اقسم المربع اللي بين 600 و 800 ده بسكيل معين. تمام. يعني هو بينهم بين 600 و 800 200. اقسم المسافة دي على على 200. تمام. بسكيل معين اقدر اجيب ال20 فين، وليكن ان هي هنا كده. نحاول نجيب لاين. تمام. 620 وافضل طالع لحد ما اقطع الخط واجي امشي افقي هنا. تمام. وليكن هيبقى مثلا 11 من 1000. تمام. هقول له اهو زائد 11 من 1000. كده احنا حسبنا اللوسز الناتجة عن الفريكشن والفوليوم دمبر اللي هي الهوكر. تمام. بعد كده هنخش على اللوسز الناتجة عن الاوتلت اللي هو مخرج الهواء، الاير اوتلت. تمام. بتخش على الكتالوج بتاع مخارج الهواء بتاع الديفيوزر وتجيب اللوسز بتاع مخرج الهواء بتاعك.
احنا عندنا كنا مختارين مخرج الهواء بتاعنا اللي هو 400. عندنا اللوسز بتاعته التوتال بريشر اهو، تمام. دي اللوسز بتاعته ب67 من 1000، تمام، من الكتالوج بتاع الديفيوزر اللي هو بتاع مخارج الهواء، ب67 من 1000. عندنا ناقص حاجة اللي هي الفيتنج. بصراحة أنا عندي في المسار بتاعي ده مفيش فيه فيتنج، تمام. الريديوسينج بيبقى اللوسز بتاعه صغيرة جدا، تكاد تهمل، ما بنحسبهاش أصلا. ليه بقى؟ هي حاجة مثلا 2 من 10 آلاف، تمام، 1 من 1000، انت فاهمني؟ فحاجة صغيرة جدا ما بنحسبهاش، بنقول تقريبا اللي هو اللوسز بتاع الريديوسينج بصفر. ما عنديش إلبو، ما عنديش تيك اوف، ما عنديش حاجات من دي، وبالتالي يعتبر ما عنديش فيتنج، تمام. هنحسب اللوسز دي، مجموع اللوسز دي بيديني الاكسترنال ستاتيك بريشر. هنقول له 23 من 1000 زائد 11 من 1000 زائد 67 من 1000، تمام. ونقول له يساوي. طالع لي اللوزز بتاعتي أو الاكسترنال ستاتيك بريشر بقى ب1 من 10، تمام، ب1 من 10، تمام. تعالى بقى نخش عند السليكشن بتاعنا اللي احنا كنا عاملينه. كنا عاملين سليكشن لمكنة 36. بيقول لي الاكسترنال ستاتيك بريشر اهو فوق اهو، عند صفر ب1080 الهاي سبيد اللي هو قيمة السي في ام، قيمة التدفق، تمام. عند 4 من 100 ب136 قيمة التدفق قل، وهكذا تفضل تقل. احنا عند الاكسترنال ستاتيك بريشر بتاعنا بقى اللي احنا حاسبين عليه ب1 من 10، بين ال8 من 100 وبين ال12 من 100، تمام. تمام. عندي هنا كده هتيجي تعمل انتربوليشن بين النقطة دي والنقطة دي، هيديني مثلا كام؟ هيديني 980 مثلا. نقول له 1005 زائد 976 على الاتنين، هيديني 990 ونص. 990 ونص، تمام. هنيجي نضرب 990 ونص دول في التلات مكن بتوعي، مش هيكملوا 3037 سي اف ام اللي هي مطلوبة للحيز. وبالتالي أنا مراعتش قيمة الاكسترنال ستاتيك بريشر وأنا بعمل السلكشن، وبالتالي أنا كده هعيد تصميم تاني وأخش على المكنة ال42، على المكنة ال42، تمام. لأن ال36 محققتليش قيمة السي اف ام بتاعتي، تمام. هنخش عند المكنة 42. خلاص احنا عرفنا بقى الاكسترنال ستاتيك بريشر بتاعنا بكام، ب1 من 10 هنا كده، تمام. وبالتالي قيمة السي اف ام بتاعتي هتكون 1300. نعمل انتربوليشن، تمام. يبقى 1300 زائد 1255، تمام، على الاتنين هتبقى 1277 ونص. وبالتالي لما اجي اضرب 1277 ونص هتحقق لي 3037 سي اف ام المطلوبة للحيز، وهتعديها كمان، تمام. تمام.
يبقى أنا كده المكن بتاعي مش هيبقى يونت 36، المفروض يبقى يونت 42. تمام، ونغير البيانات بتاعتنا دي. تمام، والدبس مش هيبقى 8، الدبس ده هيبقى 10. تمام، وقيم السي اف ام هتتغير وتروح تعمل تعمل سيلكشن لمخارج الهواء تاني. تمام، بس هتبقى بنفس التوزيعة بنفس المسار، بس التصميم بتاعك هيتغير تاني بالنسبة لأن كلمة سي اف ام اتغيرت كده، انت هتغير التصميم تاني. طب أنا بقى لو كنت مختار من البداية خالص 12/100، تمام، أو 16/100، ما أنا كده كنت هبقى مغطي، ما كنتش هعيد التصميم من تاني. فاهمني؟ كده كنت هبقى مغطي وما كنتش هعيد التصميم من تاني. طيب أنا دلوقتي كمان أهملت قيمة الاكسترنال ستاتيك بريشر، كده أنا هحتاج هصمم من تاني. هي هتبقى نفس التوزيعة بنفس التصميم كده، بس الأبعاد بتاعة الضغط هتبقى متغيرة، المكنة هتتغير وهكذا. تمام. احنا دلوقتي لأجل الحظ المسار بتاعنا ده ما كانش فيه أي فيتنج. طيب أنا عايز أحسب اللوسز الناتجة عن الفيتنج، أحسبها إزاي؟ قبل ما نروح نحسب اللوسز الناتجة عن الفيتنج، طبعا انتوا عليكم انكم تغيروا المكن ده لمكن 36. الناس اللي متابعة معايا وشغالة على الكاد وبتصمم معايا، او ماشية على نفس السيستم بتاعي، او يعني شغالة ومتابعة وعايزة تستفاد، تغير المكن ده لمكن 42 وتشوف تعمل سيلكشن تاني. احنا عملنا السيلكشن ده مرة، اكيد انت تعرف تعمله تاني. تمام، تعمل بقى سيلكشن تاني لمخارج الهواء بنفس الشروط اللي احنا حطيناها قبل كده. تمام، وتعمل سايزنج للضغط تاني. تمام، وتعيد التصميم من تاني. ده دوركم انكم تعملوه من خلال شرح الفيديوهات السابقة. هتتابع معاها لو ما كنتش متابع. لو كنت متابع أكيد هتقدر تعمل السايزنج والكلام اللي احنا بنطلبه ده. تمام، بعد كده بقى نخش نعمل نجيب اللوسز بتاعة الفيتنج. واللوسز بتاعة الفيتنج بنجيبها من برنامج اسمه أشري دوكت فيتنج داتا بيس. تمام، هنشوف دلوقتي احنا هنعمل او هنحسب اللوسز بتاعة الفيتنج ازاي على البرنامج ده. عندنا البرنامج بتاع أشري دوكت فيتنج داتابيز، اللي هو البرنامج ده هنفتحه. دلوقتي البرنامج بيفتح. عندنا أول ما نفتح البرنامج أول ما بنفتح البرنامج بنلاقي الشكل اللي قدامنا ده. عندي هنا كده في الجهة الشمال للبرنامج عندي 3 حاجات اللي هما السبلاي والكومون والاكزوهوست والريتيرن. تمام، عندي ال3 حاجات دول اللي هما الحاجات دي بتاعت ايه؟ يعني ايه سبلاي واكزوهوست وريتيرن؟ ده انواع الهواء. تمام، طب وكومون دي اللي هي ايه؟ هنشوف دلوقتي الحاجات ديت بالتفصيل. السبلاي ده لو جينا نفتحه هيقول لي عندك 3 حاجات. ال3 حاجات دول اللي هو الراوند والريكتانجولار والفلات اوفال، اللي هما انواع الضغط. احنا عارفين ان شكل الضغط حاجة من ال3 ملهمش رابع، لا اما دائري لا اما مستطيل لا اما بيضاوي.
تمام. هم دول انواع الضغط، ولو فتحت اي نوع من الانواع الثلاثة هتلاقيه فيهم نفس الثلاثة. تمام، لان مفيش شكل رابع للضغط، هم ثلاث اشكال بس. تمام. السبلاي اير اصلا اللي هو السبلاي، لا اما فريش اير، تمام، لا اما هواء بارد. حق السبلاي لا اما فريش لا اما هواء بارد متكيف. تمام. الاكزوهوست او الريتيرن. الاكزوهوست والريتيرن دي الهواء الراجع. تمام، دي هواء جاي للحيز. الاكزوهوست والريتيرن هواء طالع من الحيز. تمام. طيب ايه حكاية الكومن دي بقى؟ الكومن دي اللي هي الفيتنج اللي ما بتغيرش مع السبلاي او الريتيرن. الهواء راح كده، راح يمين، رجع تاني شمال، هي ملهاش شكل معين مع كل نوع، هي شكلها ثابت. الهواء يروح يمين شمال، هي اتركبت شمال يمين، ملهاش علاقة أصلا باتجاه الهواء، اتجاه السريان، ملهاش علاقة نهائي. تمام. أما السبلاي دي بيقول لي الفيتنج اللي بتمشي مع السبلاي بس. تمام. والاكزوست والريتيرن دي الفيتنج اللي بتمشي مع الاكزوست والريتيرن فقط لا غير. تمام. الكومون بقى اللي بتمشي مع الاتنين، هتلاقي معاها القلبو، لان من الطبيعي القلبو تركب يمين شمال، الهوا راح كده نزل كده، فملهوش علاقة. اما التيك اوف بيبقى له توجيه معين، توجيه للهوا، شنفر 45 كده. فالشنفر ده الهوا جاي كده، لازم ان هو يبقى ناحية الهوا، ناحية سريان الهوا، ليه بيوجه الهوا ان هو يخش في التيك اوف. تمام. طيب الهوا اتعكس، لازم تغير الشنفر. تمام، جه سريان الهوا. طيب انا هوري لك الكلام ده ازاي، هوريهولك اهو. وليكن ان احنا هنا في السبلاي هنختار rectangular، ونختار junction diverging. تمام. واختار مثلا اللي هو شنفر 45 ده. تمام، اللي هو قدامنا ده. تمام. واختار مثلا هنا في الاكزوست والريتيرن جانكشن برضو كونفرجن، ونختار تي 45 ده. شوف، لو اخترت 45 هنا في التيك اوف، هنا في الاكزوست والريتيرن، هتلاقي اتجاهه عامل ازاي. ويقول لك ان الهواء داخل كده من هنا كده، داخل كده. تمام، وهيروح كده. فالتوجيه شوف، بتوجه الهواء تقول له روح كده، وهكذا. تمام. اما في السبلاي، شوف شكلها اتغير، الهواء داخل كده وهيخش كده، بتوجه الهواء اهو ان هو ايه، يجي كده. تمام. وهكذا بقى اي نوع من الانواع دي هتيجي تقارن بين السبلاي والريتيرن، هتلاقيهم عكس بعض تماما. تمام. اما في الكومن، تمام، هتلاقي مثلا البو او انواع الانواع دي ما بتتغيرش مع السبلاي او الريتيرن. تمام. الالبو بانواعه، وزود فانز او دبل او الحاجات دي هنشرحها دلوقتي. تمام. شوف بقى يا عم، احنا دلوقتي فتحنا البرنامج، بص قطعناه حتة حتة. تعالى بقى ما نشرح شوية حاجات كده فيه. الحاجات اللي احنا هنشرحها في البرنامج النهاردة، هنشرح الالبو وهنشرح التيك اوف. تمام. تمام.
عايزين نرجع الحاجات دي تاني. تمام. هنخش مثلا على الكومون، هنشرح الالبو بيمشي مع السبلاي والاكزوست. تمام. احنا عندنا الضغط بتاعنا كان ريكتانجولار. قشطة. نفتح ريكتانجولار ونختار، المفروض الالبو تبقى عاملة كده، هنختار البو. تمام. المفروض دول يبقوا عاملين كده. بعد كده هنختار حاجة اسمها سموث راديوس. تمام. بعد كده عندي هيظل حاجة اسمها وزود فانز، أو 1 سبليتر فان، أو 2 سبليتر فان، أو 3 سبليتر فان. تمام. ايه الحاجات دي؟ وزود فان اللي هو بدون ريش. تمام. 1 و 2 و 3 سبليتر فان ده اللي هي بريش توجيه. تمام. ايه حكاية بقى الريش دي؟ احنا عندنا كل ما القلب بيكبر بيحتاج ريش توجيه عشان توجه الهواء، لان لو ما استخدمتش الريش دي الفلو هيتحول معايا جوه القلب من تربلنت، هيتحول معايا من لامينار لتربلنت. تمام. ليه؟ بسبب كمية الهواء الكبيرة مع سرعة عالية، مع توجيه مفاجئ 90 درجة مثلا. تمام. هيبدأ الفلو يلف جوه الكوع نفسه، فيتحول السريان من سريان لامينار لسريان تربلنت. فاحتاج ان انا استخدم ريش توجيه. تمام. تمام. احنا هنشتغل على وزود فان. طيب احنا عايزين نحسب دلوقتي البريشر لوسز بتاع القلب ده، نحسبه ازاي؟ بندخله 3 حاجات. ايه هما ال3 حاجات؟ الوايت والهايت والفلو ريت. انا عندي مثلا، تعالى ما نشتغل على الضغط ده مثلا. تمام. الضغط ده تعمل له بول لاين وترسم له ابعد مسار. تمام. اللي هو ده. تمام. بعد ما ترسم ابعد مسار اللي هو ده، عايز القلب ده تحسب له تحسب اللوسز الناتجة عن القلب ده. تمام. فبتدخل بقى بتدخل الوايتس والديبس وقيمة الفلوريت. أنا عندي مثلا قيمة فلوريت 368 والضغط 10/8. تمام. نفتح البرنامج، نقول له 10/8، وعندي قيمة الفلوريت 368. تمام. وأقول له كالكوليت. تمام. أنا عندي بقى الباقي الحاجات دي ثابتة، اللي هي مين؟ الراديوس ريشيو 1.5، الانجل بتاع القلب 90 درجة، الكثافة بتاعة الهواء أيا كان بقى الحاجات دي. بقية الحاجات دي ثابتة. بيقول لي إن السرعة في القلب، يعني أنا لو ما حسبتش السرعة بالطريقة اللي هي الكيو على الاريا، تمام، ممكن أحسبها من خلال البرنامج ده. بيقول لي إن السرعة في القلب 662. تمام. فيت بر مينيت. تمام. بعد كده بيقول لي اللي تحت اهو، بيقول لي البريشر لوسز ب1/100. البريشر لوسز بتاع الكوع ده 1/100. تمام.
كده انا عرفت البريشر لوزز بتاع الكوع ب1/100. سجلها عندك. تمام. بعد كده هنروح على الكاد تاني، هنشوف اللوسز بتاعة التيك اوف ده. تمام. هنشوف اللوسز بتاعة التيك اوف ده. عايزين نحسب اللوسز بتاعة التيك اوف ده على البرنامج. لاحظ انني عندي 3 يعني عندي فرع رئيسي وعندي فرع برانش اهو. تمام. ده الفرع الرئيسي. الفرع الرئيسي ده اللي هو قبل البرانش كان 734 سي اف ام. الحاجات دي البرنامج هيطلبها مني. تمام. ما اجي اروح احسبها على البرنامج، احسب اللوسز جوه التيك اوف ده، البرنامج هيطلب الحاجات دي مني، اللي هي ايه؟ قيمة سي اف ام في البرانش الرئيسي قبل التيك اوف وبعد التيك اوف والتيك اوف. تمام. فانا لازم اعرف ان قيمة سي اف ام في الرئيسي 734 وهو 14/10، وبتاعت البرانش نفسه اللي هو تيك اوف 368 و10/8، وبعد التيك اوف 368 و10/8. تمام. هاجي بقى اروح احسب اللوسز بتاع التيك اوف ده على البرنامج. تمام. انا عندي التيك اوف ده في السبلاي، فاتك على السبلاي. عندي شكل الضغط بتاعي ريكتانجولار، تك على المستطيل. تمام. طيب انا عندي ايه؟ عندي تيك اوف اللي هو جانكشن دايفرجن. تمام. تك عليه، هي بتبقى مقفولة كده، هفتحها كده. تمام. تمام. عندي النوع بعد كده المفروض اتك بعد كده على التي دي، تبقى مقفولة كده، اتك عليها افتحها. تمام. بعد كده هختار 45 ديجري اللي هو تيك اوف ب45. هتلاقيه جاب لي الصورة بتاعة التيك اوف اهو. مش دي نفس التيك اوف اللي عندي؟ ايوه نفس التيك اوف اللي عندي. اول حاجة طالبها مني هي ايه؟ هي الهايت والويتس بتاع البرانش الرئيسي قبل التيك اوف. تمام. وبعد كده الهايت والويتس بتاع البرانش الرئيسي بعد التيك اوف. تمام. بعد كده الهايت والويتس بتاع التيك اوف. طيب تعالى بقى اما ندخل الحاجات دي. انا عندي قبل التيك اوف كان الهايت بكام؟ الهايت ب10 والوايت ب14. تمام. بعد التيك اوف كان ب8 الهايت والوايت ب10. تمام. بعد كده بتاع البرانش كان الهايت ب8 والوايت ب10. بعد كده بيسألني على قيمة الفلوريد. قيمة الفلوريد بتاعت البرانش الرئيسي قبل التيك اوف كانت ب734، ويقول لي بتاعت البرانش بكام؟ هقول له 368. تمام. كده انا دخلت 2 سي اف ام، اكيد التالتة معروفة. فاهمني؟ لان دي بتاعت الرئيس، هتطرح منها دي هيديك مين اللي بعد التيك اوف. قيمة سي اف ام اللي ماشية في
البرانش الرئيسي بعد التيك اوف. تمام. بعد كده هتقول له كالكوليت، هتلاقيه طلع لك الحاجات بتاعت البرانش والحاجات بتاعت الرئيسي، الضغط الرئيسي. تمام. لو لاحظنا هنا هيقول لي البرانش بريشر لوسز ب3/100. انت فاكر انت كنت مطلع للقلبو من شوية كام؟ اللوسز بتاعت القلبو اللي انت مطلعها من شوية، فاكر هي كانت كام؟ كانت 1/100. اما التيك اوف 3/100. اعلى من اعلى من القلبو ولا لأ؟ القلبو البروش اللوزز بتاعت القلبو اقل من التيك اوف بكتير. تمام. تمام. بما ان بقى ان القلبو البريشر لوسز بتاعه قليلة كده، ال ESP اللي هي الاكسترنال ستاتيك بريشر هيقل، وبالتالي الكوست معايا هيقل. عشان كده السموث قلبو هو الشائع في الاستخدام. تمام. تمام. خلي ديت عندك في دماغك، ملحوظة عندك في دماغك. تعالوا بقى نروح على الكاك كده، عايزين نقول لكم على حاجة. احنا عايزين نعرف ان الاكسترنال ستاتيك بريشر هيكون اكبر في المسار ده ولا المسار ولا في المسار ده. هيكون الاكسترنال ستاتيك بريشر. يعني كده رسمت بلاين، ولاين ما ينفعش معايا، لازما بولي لاين. ارسم مسار تاني ببولي لاين. تمام. عايزين بقى نحسب اللوسز بتاعة الفرع ده، أو المسار اللي هو بتاع القلبو والمسار بتاع التيك اوف، ونشوف إن هو الاكسترنال ستاتيك بريشر بتاعه هو الأكبر. تمام. تمام. أول حاجة احنا كده رسمنا البولي لاين، فنعلم عليه ونقول له ال اي وانتر. هيطلع لي اللينس ب12، ويعني ممكن تقول 13. اللينس ب13، فتخش على الآلة الحاسبة وتقول له 13 فيه 3.28 اللي هي التحويلة لفيت، في 8/100، وتقول له يساوي، وتقول له الرقم ده على 100 اللي هو بتاعت لكل 100 فيت. تمام. هنلاقيه بيقول لي إن الفراكشن لوسز بتاعت الضغط ب34/1000. 34/1000. تمام. بعد كده هنروح نحسب ايه، نحسب للتاني برضو، نقول له علملي على ده، ويقول له اي انتر. هيقول لي اللينس ب11 مثلا. تمام. طول ب11. هقول له الآلة الحاسبة، هقول له 11 في 3.28 في 8/100، وأقول له
يساوي، أقول له على 100 يساوي ب8 أو 29 من 1000. 29 من 1000. تمام. يعني كده عندي حسبت الفراكشن لوسز، وحسبت اللوسز الناتجة عن القلبه والتيك اوف. تمام. لو انا حطيت هنا هوك اب اللي هو فوليوم دمبر هنا، تمام، اكيد انا كده كده هحط على الفرع ده فوليوم دمبر، تمام، واحط هنا فوليوم دمبر، تمام. طبعا اللوسز الناتجة عن الفوليوم دمبر هنا او هنا هتكون واحدة، تمام، لان مثلا السرعة هنا في الفرع ده، تمام، تقريبا هي مساوية للسرعة هنا، يعني 600 وحاجة تقريبا، كنا حاسبينها من شوية. لو جيت تشوف السرعة هنا والسرعة هنا، انت عندك قيمة سيف ام واحدة والمساحة واحدة، تمام، سيف ام واحدة ومساحة واحدة، الاتنين نفس الحاجة. فتيجي تقسم قيمة سيف ام على المساحة هتديك نفس السرعة، سواء في الفرع ده أو في البرانش ده أو في البرانش ده، تمام. يبقى أنا كده الفوليوم دمبر نفس الحاجة في اللوسز. طيب مخرج الهواء، مخرج الهواء ده هو نفسه مخرج الهواء ده، فاللوسز بتاع مخرج الهواء برضه واحدة متشابهة. عندي الاختلاف فين؟ الاختلاف عندي في الفريكشن، في الفريكشن لوسز وفي الفيتنج، تمام. تعال اما نشوف بقى في حالة المسار بتاع القلبه، الاي اس بي هتبقى زيادة بكام عن التيك اوف. في حالة المسار اللي هو بتاع القلبه كان طالع معايا لوسز من القلب 1/100، وقلت لك سجلها. هنجمع عليها بتاعة الفريكشن لوسز اللي احنا حاسبينها من شوية، اللي هي 34 من 1000. هيديني 44 من 1000. لو جينا نحسب الكلام ده قدامكم هنقول لك اللي هو 1/100 زائد 34 من 1000، نقول له يساوي، هيدينا 44 من 1000. تمام، سجل 44 من 1000 دول عندك، تمام. المسار التاني كان تيك اوف طالع ب3%، ونقول له زائد 29 من 1000 اللي هم بتوع اللوسز، بتوع الفراكشن لوسز. 29 من 1000 نقول له يساوي، هيديني كام؟ 59 من 1000. طلع عندي مش أطول مسار هو اللي فيه external static pressure الأعلى، تمام، مش الأطول. طلع إن هو اللي قبله ده بتاع التيك أوف. أنا عندي في التيك أوف طالع معايا لوسز من التيك أوف والفراكشن لوسز أعلى من اللوسز الناتجة من القلبه والفراكشن لوسز في المسار ده. أعلى بكام؟ اللي هو 59 من 1000 اللي احنا مطلعينها، مش نحسبها هنا قدامكم هنا. 59 من 1000 اللي احنا مطلعينها دي ناقص 44 من 1000. 44 من 1000 ونقول يساوي أعلى ب15 من 1000، تمام. يعني اللوسز في الفرع ده، في البرانش ده أو في المسار ده
اللي هو بتاع التيك اوف اعلى من القلب. تمام. طب اني يعني ايه اتعمدت ان انا اصمم الضغط ده بنفس الشكل ده عشان اقول لكم ان التيك اوف اللوسز فيه اعلى من القلبه، وبالتالي التيك اوف لما هيبقى بنفس الشكل كده، يعني التيك اوف بينافس القلب كده في أطول مسار، اعرف إن التيك أوف هو ده اللي هيبقى فيه external static pressure أعلى. تمام، نتيجة اللوسز بتاعة التيك أوف أعلى من القلب بكتير. تمام. تمام. الكلام ده في الغالب بيحصل مع المكن الصغير بس، يعني في المكن الكبير بتلاقي المسار الأبعد ده متفوق بكثير عن أي فيتنج موجودة عندك. تمام، يعني الفريكشن لوسز الناتجة من أطول مسار أعلى من أي فيتنج موجود. تمام، فهتلاقي في المكن الصغير بس الكلام ده بيحصل، غير كده في المكن الكبير بيبقى قاعدة ومنتهية، أطول مسار هو اللي فيه external static pressure أعلى. تمام، ونكتفي بهذا القدر عشان ما نطولش عليكم، ونتمنى لكم كل التوفيق والاستفادة. ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان كل محاضرة هتنزل يجيلكم إشعار بالمحاضرة إن في محاضرة نزلت على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.